السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنشتغل مع بعض غرزة جميلة قوي وبسيطة جدا. انا اشتغلتها معاكم قبل كده بس برضو المرة دي مغيرة فيها وفيها تغيير وشكلها احلى، وان شاء الله ربنا يقدرنا ونقدر نصنع كل جديد ليكم ونقدر نستفاد من بعضنا كلنا. تمام. هنا طبعًا زي ما متعودين مع بعض باوريكم نوع الصوف اللي باشتغل بيه والإبرة بتكون مقاس كام. تمام. أنا باشتغل بإبرة مقاس 4. تمام. زي ما إحنا متعودين بنشتغل بعدد زوجي أو عدد فردي من الغرز. هنا باشتغل معاكم في العينة دي 20 سلسلة كصف بدائي معاكم. تمام. بعدها بقتي بابدأ أدخل في السلسلة التانية والتالتة والرابعة والخامسة عشان يبقوا معايا 6 لفات على الإبرة، وباجي خارجة منهم كلهم مرة واحدة. تمام. زي ما تشوفوا دلوقتي بالظبط. 1 2 3 4 5. كده معايا كام لفة على الإبرة؟ 6. بخرج منهم كلهم وبرتفع سلسلة وهبدأ أشكل تاني نجم معاكم طبعا بنفس الطريقة الأولانية.
طيب حبايبي هنا إن شاء الله الصف التاني بتاعنا، ارتفعت سلسلتين ولفيت الشغل بتاعي، وباجي بادخل في أول زاوية بتاعة آخر نجمة معايا في الصف، بعد ما لفيت الشغل طبعًا بتبقى أول نجمة بادخل فيها وباعمل غرزة نُص عمود، وباجي داخلة في كل زاوية بتاعة كل نجمة أنا اشتغلتها باشتغل فيها 2 غرزة نُص عمود بلفة، زي ما انتم شايفين بالضبط كده. نركز بندخل فين، بندخل في الزاوية بتاعة النجمة أهو، باشتغل فيها 2 عمود بلفة. طيب حبايبي هنا بدأنا نشتغل مع بعض الصف التالت، بيبقى عبارة عن بريد أمامي وبريد خلفي أو غرزة حشو بريد أمامي وبريد خلفي. تمام، هنا بنشتغلها معانا في العينة دي غرزة حشو بريد أمامي زي ما انتم شايفين الطريقة بالظبط. بدخل من الفراغ والف الإبرة من ورا غرزة الحشو اللي قبليها، من ورا غرزة نص العمود، وباجي داخلة عاملة فيها غرزة ايه، غرزة حشو. ده بيكون شكل الصف التالت بتاعي. هنا الصف رقم 4 بيكون معايا تكرار للصف رقم 3 اللي هو غرزة الحشو البريد الأمامي والبريد الخلفي. زي ما انتم شايفين اهو بكررها برضو. طيب حبايبي زي ما انتم شايفين اهو، هنا بدأت اشكل الصف بتاعي اللي هو الجديد، اللي هو ارتفعت 3 سلاسل ولفيت الشغل بتاعي ودخلت في تاني سلسلة انا عملتها، خدت فيها لفة، والتالتة من تحت خدت فيها لفة. وبدأت ادخل في كل غرزة بتقابلني اخد فيها لفة لغاية لما يكملوا معايا على الابرة 6 لفات. تمام، وبشكل غرزة النجمة بتاعتي. تمام، وبرجع اكرر بقى ايه، اكرر نفس غرزة نص عمود بتاعي آه زي ما عملت في الصف رقم 2، بكرر نفس غرزة النص عمود بتاعتي. ومن هنا بقى وطالع العينة بقى كلها هتبقى تكرار لأول 4 صفوف. تمام، اللي هي الصف الاول غرزة النجمة، بعد كده غرزة الحشو، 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 بعد كده غرز
الصف التاني غرزة نص عمود، الصف التالت والرابع غرزة حشو الأمامية، تمام، غرزة الحشو الأمامية. أتمنى تكونوا معايا لحد دلوقتي في الفيديو، تكونوا من الأبطال، وإن انتوا تقدروا تقوموا تطبقوها على طول إن شاء الله. طيب حبايبي، انا خلاص وصلت لنهاية العينة اهو. اتمنى ان تكونوا معايا في الفيديو لحد دلوقتي، واتمنى ان هي تكون سهلة عليكم وان انتوا تقدروا تطبقوها. طبعا غرزة جميلة قوي، بتنفع معانا في كل الشغل. بتنفع معانا في شغل الصوف، في شغل سوري، بتنفع معانا في شغل الشنط، وبتنفع معانا في كل شغل احنا بنقدر نشتغله. شكلها جميل قوي. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. واتمنى ان انتوا تشتركوا في القناة، وما تنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.